99% ديال الناس في المغرب تيفيقوا ما حامليش الخدمة ديالو. كتجلس ساعتين في l'embouteillage، كتحضي الوقت يدوز في الخدمه، كتعيش غير باش تاخذ داك النهار de repos في ال week-end ولا النهار فوقاش يدوزوا لك ال salaire. وفي الداخلاني الاعماق ديالك كتقول راه ماشي هكا خاصني نعيش. عمرك سولتي راسك كون تقدر تخدم عند راسك وتدخل الفلوس اللي vraiment انت باغي تدخل واللي يعيشوك مزيان؟ بالنسبة ليا، الطباعة عند الطلب هي اللي عطاتني هذا الشيء هذا اللي كنت كنقلب عليه شحال هادي. كتبيع منتوجات رقميه، ما كتخبع stock، ما كتهضر مع زبون، ما كدير توصيل، يا كدير واحد البرنامج، واحد ال système اللي كيخدم عليه. اليوم الحمد لله كنخدم ساعتين في النهار وغير من الدار ديالي، وكنساعد ناس يديروا نفس الشيء، والحمد لله اللهم بارك، ها النتائج ديالهم. كل نهار كنلقاو تصميم بحال هذا، كنصاوبوا version بحالو بالذكاء الاصطناعي وكنحملوه في امازون، وملي كيتباع كنتخلصوا. فإلا بغيتي تبني شي حاجة ديال راسك اللي تعول عليها، برك على الرابط، قدم الطلب ديالك، ولا تقبلتي معنا في الاكاديمية غادي نتصلوا بك.